حفظي دونت بعجينة طرية وهشة، مش هتحسي خالص انها مقلية في الزيت. تفاصيل صغيرة تابعيها معايا من خلال الفيديو ده هي اللي هتفرق معاكي وانتي بتعملي الدونتس. الموضوع بيبتدي بعجينة الدونتس. عندي هنا كوباية من اللبن الدافي وعليه كيس من الخميرة الفورية حوالي 11 جرام، وعليهم تلت كوباية من السكر حبيبات تقريبا 60 جرام. هبتدي اقلب كويس لغاية ما السكر يدوب. هنزل هنا بمعلقتين طعام بودرة، بصراحة اضافته بتفرق في طعم المعجنات. هغطي الكلام ده كله واستنى لغايه ما اطمن ان الخميره نشطه وشغاله، واللي هتكون بالشكل ده بيبقى فيه فوران وفقاقيع على السطح. في المرحله دي هضيف 1 بيضه مع 2 صفار في درجه حراره الغرفه. بقلب البيض كويس مع اللبن والخميره بالويسك، وهضيف عليهم نقطتين من الفانيليا السائله، ودي بتضيع لي اي زفاره ممكنه من البيض، بس بلاش نبالغ في اضافه الفانيليا. هضيف معاهم ربع معلقه صغيره من البيكنج باودر، وده بيخلي سطح الدونات ناعم وقوامه سفنجي اكتر. رشة ملح بسيطة في النهاية. متعودين طبعا ان احنا بنعمل حلو او حادق بنحط رشة الملح دي بتظبط الطعم. هنقلب كويس وبننزل بالخليط السائل ده على 4 كوبايات من الدقيق متعدد الاغراض، ودول حوالي 500 جرام. يفضل يكون الدقيق منخول، وده بيخلي لك الدونات بتاعك هشة. بقلب بالويسك وبكمل عجن بايديا. ضروري ان العجين يكون في النهاية بيلزق شوية ولين، علشان لما تخمر تكون خفيفة وهشة فوق الزيت وتطفو كويس. بضيف هنا نص كوباية لبن بالتدريج لغاية ما العجينة تلم معايا وتبقى لينة. يبقى إجمالي السوائل هنا حوالي كوباية ونص من اللبن، يعني حوالي 400 ملي. ومجرد ما العجينة تلم بضيف 4 معالق زبدة لينة 60 جرام. وأول ما العجين يتشرب الزبدة بنزل بالعجينة قدامي وببتدي في مرحلة العجن. ممكن طبعا نعمل استرتش للعجين، أرجع ألم العجين وهكذا. وبرضه ممكن ألم العجين وأشيلها وأخبطها قدامي زي ما احنا شايفين. ده ميكانيزم أو طريقة تانية للعجن. المهم عندي إن سطح العجين ينعم ويتكون عرق. بنعمل تيست للعجين، بفرده بين صوابعي لغاية ما ألاقي العجين شفاف ورقيق بالشكل ده من غير ما يتقطع، وده دليل إن العجينة ناجحة. بنقل العجين دلوقتي في بولة مدهونة زيت وبغطيها كويس لغاية ما تخمر. في المرحلة دي لو مش مستعجلة ممكن تحطي العجين في التلاجة علشان تخمر ببطء، وده بيدي نتيجة كويسة جدا في الدوناتس بالذات. بس بنطلعها بدري نص ساعة قبل بداية الفرد. وده شكل العجين بعد ما اختمرت. بفرغها من الهواء وبنزل بالعجين قدامي والمها بالشكل ده، وهرفعها واقلبها على السطح الاملس. هرش دي قدامي على العجين وتحت العجين، وهبتدي افردها بالنشابة بسمك سنتي ونص تقريبا. لازم تحافظي طبعا على سمك العجين لان ده اللي بيضمن لك انتفاخ الدوناتس بعد التشكيل. انا هنا مجهزه ورق الزبده مقطعه مربعات صغيره على حسب حجم الدونت، وده بيساعد ان ارفع الدونت بعد ما تخمر من غير ما اضغطها والهواء يخرج منها، لانها بتبقى حساسه قوي في المرحله دي. ودي القطعه اللي هستخدمها بغمزها في شويه دقيق قبل ما استخدمها علشان تخرج لي الدونتس بسهوله. ودي شكلها دائري وبتدي الشكل التقليدي المتعارف عليه للدونت. بضغط كويس وبحرك القطعه يمين وشمال عشان اتاكد ان العجين يتقطع صح. في شكل تاني على شكل قلب مفرغ برضو من جوه، وبكرر نفس العملية وبنقل الدونات على ورق الزبدة اللي انا رشيته برضو بالدقيق علشان الدونات ما تلزقش فيه بعد الخمر. هنا برش الدوناتس اللي على ورق الزبدة على صواني عشان تخمر تاني، بس المرة دي مش ببالغ في الخمر، يا دوبك ترتفع شوية كمان. يعني لو صيف حوالي ربع ساعة كمان، لكن لو شتا نص ساعة تقريبا. برفع العجين الزايد علشان اعجنه واريحه، وارجع افرده مرة تانية وهكذا لغاية ما اخلص الكمية كلها. فيها طريقة تانية للتشكيل. بعد ما ارتاح الجزء اللي اتبقى من العجين برجع افرده وهقسمه قطع صغيرة، هشكلها على هيئة كور عجين، وهسيبها ترتاح مرة تانية. مع كل خطوة لازم تريحي العجين. بفرد كرة العجين بالشكل ده كأني هعمل رغيف فينو، وبعدين بلفه واضغطه وانا بلف علشان ما يبقاش جواه هواء، وابرم العجين بحيث يكون زي الحبل الطويل. بعد كده بديها شكل مفتاح الحياة وارجع الف الاطراف لجوه لغاية ما تديني الشكل ده. بيبقى برضو تغيير ظريف. زي ما قلت هسيب قطعة دوناتس تخمر مرة تانية، بس المرة دي اقل من المرة اللي فاتت. الدوناتس شكلها يشهي من قبل ما تستوي. في الوقت ده بحضر طاسة عميقة، ضروري يكون فيها زيت غزير. الزيت بيكون سخن لكن مش بيغلي، وبهدي النار واعمل تيست بعود الشيش زي ما احنا شايفين. بلاقي فيه فقاعات بسيطة حواليه. بنزل بقطع الدوناتس الصغيرة في البداية علشان اطمن على درجة حرارة الزيت. طبعا هنا في ورق الزبدة بيساعدني على اني ارفع الدوناتس بعد ما خمرت واتملت هوا، وانزل بيها في الزيت بكل سهولة زي ما بعمل كده. ممكن ترفعي الدوناتس اللي استوت على ورق الزبدة برضو او على مصفى. يا دوبك الدوناتس تاخد منك اللون الاحمر الخفيف من الجنبين وبنطلعها على طول، بلاش نبالغ في التسوية.
الدوناتس ما شاء الله قطنية جدا ولا اكنها فينو، مش شاربة اي زيت، وده الخط الابيض اللي بيقولوا عليه انه سر نجاح الدوناتس، ولكن طراوتها هي اكبر دليل. لو جينا هنا مرحلة التزيين، ده بيرجع لك يعني 200 جرام شوكولاتة مع 50 مللي كريمة بنسبة 4:1. بستنى الدوناتس تبرد تماما قبل التزيين، وبغمز الدوناتس في الشوكولاتة بالشكل ده، هصفيها وانقلها على طول عشان تتماسك. لو جو شتا هتتماسك على طول، لكن لو صيف ممكن تدخليها التلاجة. برش سبرينجلز او فارماسيل، وده سكر ملون بيتباع عند مستلزمات الحلواني. بالنسبة بقى للألوان التانية، بسيح شوكولاتة بيضة برضو مع كريمة، وبضيف ألوان غذائية مسموح بيها. ممكن برضو نحط شوية من الشوكولاتة السايحة في كيس حلواني بلاستيك صغير، وبعمل خطوط سريعة كده بتدي شكل برضو يعني نوعي. حاجات بسيطة هتفرق معاكي، وهتعملي حاجة أحسن من اللي بتتباع برا. تفاصيل صغيرة تابعيها معايا هتعمل منك محترفة دونات. تابعيني وصفات تانية أكتر على قناة اليوتيوب المطبخ مع غادة، وياريت نفعل الجرس علشان توصلنا إشعارات بالوصفات الجديدة. والباقي حساباتي على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك وكواي المطبخ مع غادة، على حسابي على انستجرام وتيك توك غادة دوت كيتشن 5G، وعلى تويتر غادة _kitchen 5G. دمتم طيبين.